عارف انت الام اللي عندها ابن صغير في ابتدائي، الواد حماد الصغير، الام دي بتعيش سنه زي طالب الثانويه العامه بالظبط، بتعيش سنه سوداء بما فيها بقى من كتابه الواجب مع حماده، ومناهده مع حماده في كتابه الواجب، ومراجعه وتمليه حماده. عارف انت الام دي ممكن تبقى قاعده كده مع نفسها، تبقى حاسه ان في حاجه غلط، يعني حاسه ان في حاجه ناقصاها، حاسه ان في حاجه مش متظبطه كده، وتفتكر ده الواد حماده ما كتبش الواجب، ده الواد حماده عاوز يتملى قبل ما يمشي، الواد حماده فاضل له سطرين في الدرس ما كتبهمش. يخرب بيتك يا حماده، يا تعبنا يا حماده. ولا ساعه كتابه الواجب بقى الواد حماده يكتب سطرين ويقف. ايه يا حماده ما تكتب، ما تكمل. استريح يا ماما، ما استريحش، اخدهم مره واحده كده من غير مستريح. محسسنا ان هو يعني بيجي واخد كيلوهات في طريقه جري واحنا مش راحمينه، حسسنا ان هو بيشيل على كتفه حاجه فالمفروض يستريح. او ما يا حماده استريح، يعني استريح يا حبيبي وكمل. يلا بقى نكتب الواجب. الواد يقوم كاتب سطرين. ماما هو بابا هيجيب لي الشوكولاته اللي انا بحبها زي كل مره. يا حماد هيجيب لك الشوكولاته. نكتب بقى الواجب عشان الميعاد بتاعنا هنتاخر على الدرس. حماد يكتب سطرين. صراحه بقى انا جعان، انا جعان. ماما هي خالته هتجيب لنا التفاح اللي بيجيبوا لنا كل مره، انا بحب التفاح قوي. ماشي يا حماده، طب نكتب بس الواجب. يوم ما الواجب ده يخلص بقى الام بتبقى عندها فرحه مطلقه. الام في الوقت ده بتبقى عندها فرحه لا مثيل لها، فرحه مطلقه. ممكن تذبح خروف وتوزعه وتبقى برضه حاسه انها مقصره مع الواد حماده. ومش بس كده بقى، لا، افتح بقى البلكونه بقى يا ام محمد. صح محمد بيقول له حماده كتب الواجب. هو يا اختي كتب الواجب مستغربه ليه؟ يا ام نياظي خير عليك النبي يا اختي، ده صح نياظي وتقول له حماده كتب الواجب. ايوه يا اختي كتب الواجب مستغربه ليه؟ ساعه ما السنه دي بقى تخلص ام ممكن تذبح جمل كمان وتوزعه، تبقى برضه حاسه انها مقصره مع الواد حماده. وعلى ما السنه دي تكون خلصت بالفعل، يكون الواد حماده فقرها بالفعل. ومنك لله يا حماده، منك لله يا حماده.